السلام عليكم يا سيدي يا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة احمد يا احمد حي على كذا ورا يلا نويجك احمد ورا نويجك يا نستاذ ورا نرسل نويجك حي على الفلاح حي على أكبر. اللهم لا تعودهم احد اللهم لا تعودهم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لهم